نوال بريطانيا مثلا، نموت عليها، نموت عليها. جربت زوجت، الزواج الاول ما صحلهاش، جربت الزواج الثاني ما صحلهاش، شلقات لقات غير دراعها وصحتها. صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ رانا شفنا ولادها يلبسوا تالي، متهليه فيهم، نقيين، وهي مسكينه تبات في ال live. كبس تكبيس. وديك نوال كون تطلع مع شاشره صغار عليها، تطلع مع ولاد ولادها، صح ولا ماشيش؟ تطلع مع ولاد ولادها، بصح عندها بيت. انا هذا ال live غادي يجيني منه دعم، ما يهمنيش مع ما نطلع وما تهمنيش الناس شي تقول، تهمني انا ندخل الدراهم باش نكسي اليتامى. نفس الشيء، ماشي نقول لك روحي ديري live وروحي هضري ولا. نوال فحله، bien sûr فحله و100,000 فحله، ونبغيها ونموت عليها. اي وحده تبقى في ال social media تعاون ولادها وديك، الله يسهل على كل، الله يسهل على الجميع. نعطيكم مثال، تقولوا لي هذيك لا ماشي اللي ضربوا بها المثل، بصح انا la vérité نعطيكم الصح. مثلا في ال social.